سلام، معكم ابو عمر ومحمود. السلام عليكم ورحمة الله يا جماعة الخير، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ كيفكم؟ كيف صحتكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. بعتذر منكم يا جماعة الخير بعد غياب، تأخرنا عليكم كثير. اليوم رجعنا لكم أنا وصديقي محمود. هلا بالشباب، هلا. فيديو، استنونا بعد الشارع. محمود احكي لهم عن هذا الفيديو. هذا الفيديو شيء ابو كلب. لا شو يا ابو كلب؟ يا الله. يا جماعة الخير اليوم انا راح اخذ box، ايش اسمه box ايش؟ box مقرمشات. box مقرمشات راح يعمل لي اياه الشيف ابو عماد. ابو عماد الملك. وخليكم معنا، بس اول شيء لا تنسوا ال like واشتراك اذا ما كنتم مشتركين. كنا بدنا نسوي ال box ولا اجاني كيلو، كيلو شو؟ كيلو كباب حلبي. حلبي. خلونا نعمل كيلو كباب حلبي، خليكم معنا. ماشي عيدكم يا عمك عبيسف، عم نبلش هي شكل كيلو كباب. مشان المعلم ما يشوفنا انه عم نشتغل بدون كفوف. والله معلمنا كثير عصبي، بس كثير ما بتحبه محمود. اي والله كثير بنحبه. حباب. مشان ما نزعله. بعد ما جينا على مرسين عن جد تعرفنا على المعلم، معلمنا اسمه خالد السجري. والله كثير يعني عن جد كثير love you معلم. شوي لباعة مشان الشعرات. صورني اياهم. هاي كيلو كباب يا عيني يا عيني. يا عيني تفرج. والله خلونا نشكل كيلو كباب. كيلو كباب من عند عمك ابو يوسف غير شكل. يا ليل. يا عين يا عين. يا عيني على ابو يوسف يا عيني، شو هالدلال هذا لك، شو هذا؟ بعد ما جينا انا ومحمود على محمود صورني ليش عم تصور؟ صورني ليش عم صورك كده، طالع طالع وجهك طالع. طالع وجهي هيك ربيع زيطة. ايه ايه. صور فرجينا على ابو اسماعيل. ايوه ابو اسماعيل. يا جماعة الخير بعد ما جينا لهون على مرسين، بعد الزلزال يعني، بعد ما صار الزلزال وهيك جينا على مرسين، نحن اشتغلنا. جلس الكاميرا محمود، جلس جلس هيك. نحن اشتغلنا هون مطعم اسمه مطعم تيستي. هذا مطعم حبيناه، ما بعرف، انا بالنسبة لي حبيت المعلم، انت حبيته محمود؟ ايه. قول زي احكي. اكيد الشيف محمود حبيت حبيته حبيته. طب وهيك مبسوطين الحمد لله بالشغل هون انا ومحمود. الحمد لله. كمان محمود من انطاكيا اجى هون، هو كان من انطاكيا ما بيعرفني، هون تعرفنا على بعض. محمود شاب طيب ومحترم و اكابر. اكابر. وهلا بدنا نحطه على النار. صور محمود. خليكم معنا. خليكم معنا وشوفوا السحر. تا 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 تا. يا عيني يا عيني، شو هذا لابسه؟ لك شو هذا؟ النتيجة النهائية. شوي كمان نسينا ننطق لي شغل عمك ابو يوسف. انطق لي يا معلم. دخيل الله. المشاوي الحلبية العصولة. بدون انطق لي ولا شيء. بدون خبز الانطق لي ولا ولا شيء ولا شيء. يا عيني يا عيني يا عيني. وهذا هو ال box، هو فاضي راح نعبيه. رح نعبيه هلا. محمود ايش تحط فيه هون؟ بطاطا بكر، بطاطا اصابع. ايه. crispy 4 قطع. نعم. وراح نحط جوانح. وهون راح نحط tender، وهون راح نحط بامي 4 قطع. 4 ب4 ب4 ب4. يلا محمود بي فرجينا فرجينا شطارتك. شو محمود؟ هدول 4 بانيه هلا بدنا نطحنهم بعدين نقليهم. نصورهم نحن عم نطحنهم ولا ما في داعي؟ ما في داعي. طحنهم بطحين وكعك وبيض وحليب. شو هالسيو محمود؟ هون عم طحنها بالطحين. هيك كلهم بالسيو ما هيك؟ أيوة. اول شيء لتيتها بالبيض؟ ايوه وبعدين بالطحين. والله هيك ظريفة نظيفة. يا سلام يا سلام. وهي هون هيك بنحطها بالكعك. يا سلام سلم. ايش هدول محمود؟ جوانح. ايش هالسيو هلا؟ هلا بنطحنهم اول وش وثاني وش مشان يتحرشفوا. يا عيني عليك شيف محمود. محمود يعني اليوم بدي اكل اصابعي وراهون؟ ايه بدك تاكل شيء ما بيشبه شيء، يعني شيء كله تهنى. طب الجوانح. يا سلام. على الزيت. هذا الزيت مدرج ما هيك؟ اوه هذا الزيت غير شكل. هيك تعمل. هون ايش عم تسوي؟ عم عين لك الماكينة على 5 دقايق. اسماعيل ابو اسماعيل. والله j'adore. رسمي. يا سلام محمود، هدول هدول رسمي شيء على العالم. هدول الموزات، ما هيك؟ ايه. شيء سر عالم. التتبيله اللي هون بتحسن تعطيني اياه؟ لا ما بحسن، هي سر المحل. مثل ما سمعت. بعدين. شو؟ نصين. يعني ما بتحسن تقول لنا هون شو؟ لا ما بحسن. لا يا محمود. ولا شيء. خلص المعلم بوعدك المعلم. سر المهنة. شو هذا محمود؟ هذا ال crispy، هذا ال crispy محرشة. يا يوم يا امي، الله يرحمك يا امي. امجد ما بحب الشهرة، طلع بيلبس راح ينصرف. الله يوفقك ابو طارق. ايه ابو طارق، مين انا؟ ابو عماد، ابو يوسف. اليوم العالم كلها بلشت تخربط، مين انا؟ خلاص ابو يوسف عن جد الا اليوتيوب. شو هدول؟ tender هدول، هدول tender. tender هدول، ما هيك؟ هدول بيجوا مع ال box. هدول من ايش مصنوعين محمود؟ هدول سر المصنع كمان، بس بقلبهم جبنه. جبنه اكيد. شيء شيء ابو راتب. شيء ابو راتب. هدول بيجوا هيك مجهزهم انت، متبلهم بالكعك وهيك شغلات، ما هيك؟ بيجوا جاهزات، بيجوا جاهزات محضرات ومطحنين. هون زعيم الشاورما ابو طارق. لك شوف الشباب عم نصورها، ما بتحب الشهرة، ما هيك؟ لا يروحوا ما بيحبوا. خجلانين يعني، اول مرة بيطلعوا على اليوتيوب. اول مرة بيطلعوا، ما ولا مرة طلعوا. وهي استاذ محمود اول مرة بيطلع على اليوتيوب، ما هيك؟ ايه لا لا اول مرة. إيه. اول مرة. بلشنا هلا يطبهم كلهم. هدول ال tender شو بدهم كم دقيقة؟ 4 دقايق، كلياتهم 4 دقايق مع الجوانح بيطلعوا مع بعض. هدول بانيه tender، هدول crispy. هذا ال box شو حقه؟ 400 ليرة. 400 ليرة. والله يا بلاش يعني، عن جد يا محمود. يعني اليوم عم نطبخ طبخه في البيت عم تكلف 500 600 ليرة، عم تاخذ وجبة مثل هذا ال box، يعني هذا مليان عم بيكون، هلا رح تشوفوه طبعا. هذا ال box مليان عم تاخذوه ب 400 ليرة. 400 ليرة. والله يا بلاش. خمس اشخاص تقريبا، هي بكفي خمس اشخاص تقريبا. والله يا بلاش. يا بلاش. هذا صوص شيدر، هذا صوص كريم توم حد، هذا صوص كريم توم حد، هذا صوص tasty، هذا كريم توم عادي، وهي السلطة الروسية. هدول خمس صوصات بالجمعة. كريم توم الحد يا جماعة أنا بموت فيه، يعني عن جد روعة. ولا تبع tasty، صوص tasty كمان شي غرام، شي فاخر على الآخر. شو عم تحط هلا؟ لك هلا البانيه. اوف يا عين يا عين يا عين يا عين يا عين البانيه، ويلي يا ليلي. هيك 4 بانيه بصيروا. وشو كمان هلا؟ هلا بنحط ال tender. فرجيني tender. يا سلام سلم يا سلام. سوق سوق هون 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 هون. سوق سوق يا امي. يا الله. يا ويلي. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. شو هذا يا محمود؟ شو هذا يا محمود؟ شلون؟ شلون لقيت لي tender؟ والله شلون؟ شي أمم ما؟ شي ما له شي. يمكن انا هدول هلا بخلصهم قبل ما اروح على البيت. هيك كثير. هاي؟ هاي الجوانح يا معلم. يا سلام، انت شوف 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 لك، شوف شوف لك شو هاد يا؟ قرمش قرمش كله مقرمش معلم. اسمه؟ اسمه جوانح. لك اسمه شو هو ال box؟ box معرمش، مرمشات. box القرمشة. box القرمشة. فعلا قرمشة. هي crispy. هدول ال crispy مرمشات. يا ويلي من سواد ليلي. يا سلام يا سلام يا سلام عليك يا شيف محمود ابو عماد الملك الزعامة. هلا بطاطا اخر شيء. والله شو بدك تحط محمود؟ هون بدي احط لك بكر، بطاطا بكر. بطاطا بكر. يا سلام على البطاطا. وهون هونيك اصابع. يلا حط اصابع هون محمود. حط بطاطا يا محمود، يا زعيم يا محمود، يا زعيم يا محمود. هذاك عم يدللني لانه ليش؟ هذا ال box الي، ما هيك ولا هيك زبونات كلها؟ لا لا هيك زبونات كلها؟ الكل الكل الكل. يعني ال box مختلف من شخص لشخص؟ لا كله نفس بعضه، كله دلال واحد. يعني نحن هلا ما عم نتصنع بهذا الفيديو محمود. لا لا. يا سلام عليك يا سلام عليك يا محمود. والله النتيجة النهائية هذا هو box القرمشه من مطعم تيستي. هيك بنكون وصلنا اصدقائي. شو خلصنا؟ لنهاية الفيديو. لا تنسونا من الدعم واللايكات. الدعم وال like والاشتراك اذا ما كنتم مشتركين، اجبروا بخاطرنا وخاطر الشاب هذا الحلو. تحياتي لكم جميعا. like مثل ما قلنا. وصلونا من 10000 like. 10000 like بدك؟ 50. هن اكرم. 50. يلا سلام.